ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبايبي واخواتي في كل مكان، اهلا بيكم، سعيدة بيكم جدا بإذن الله أكون عند حسن ظنكم وأقدر أسعدكم بفكرة النهاردة. الفكرة النهاردة عبارة عن تحويل مفرش الإيتامين لمفرش كروشيه سهل جدا وبسيط بغرزة عمود بلفة تقدري تعملي الغرزة بتاعتنا. الفكرة عبارة عن إن أنا باحوّل غرزة حرف الإكس ل4 عمود بلفة، يوازي 4 عمود، الغرزة نفسها بتوازي 4 عمود بلفة زي كده، تمام؟ طبعًا شبكة المربعات دي الأرضية بتاعتنا ودي الأساس أكنها قماشة بالضبط. بنيجي هنا في عشان شبكة مربعات ففيها المربع الواحد فيه 2 ضلع، فغرزة حرف الإكس بتبقى من جوّه بنزوّد 2 بالشكل ده، بيبقوا 4. يبقى دي كده حرف الإكس. طبعًا دي كبيرة بالنسبة لحجم غرزة الإكس في الباترون أو في القماش أو الرسم على القماش، لكن وعطى طبعًا مساحة كبيرة المفرش، وهيبقى شكله جميل جدًا ورائع لو اتعمل فعلًا ونفذتيه هيبقى شكله حلو أوي. مسافته كبيرة طبعًا، الباترون عمل مسافة كبيرة جدًا، هنقيسه بالسنتي بإذن الله أكتر من متر طول، وتقريبًا عرض برضه متر إلا ربع حاجة زي كده، فكبير جدًا. فممكن تكتفي بمفرش واحد والباترون دوّة، وممكن تكمّلي زي ما أنتِ عايزة بعدد وردات بالطول اللي أنتِ حاباه، تمام؟ هنكمّل مع بعض مفرش النهارده، وبدأنا نعمل الكنار خارج الكادر بالشكل ده. كررنا السطر بتاعنا. السطر دوّة رقم 94 بنبدأ نعمل 6 وحدات شبكة مربعات، 2 سلسلة عمود، 1 2 سلسلة عمود. الجماعة مش مايل، هو العمود مش مايل، بس أنا علشان اتجاه الشغل بتاعي بإيدي هو بيميل معايا بس مش أكتر يعني. منيمة الشغل عشان يبان في الكادر، ولو حابب حد يبطأ 1 2 3 4 في الترس اللي على إيه يمين أو شمال الشغل بتاع الفيديو بتاعنا. بنعمل 6 5 كده وبعدين 6 باعمل 4 عمود بلفة، تمام. لو أنا سريعة أنا باعتذر طبعًا إن أنا لو كنت سريعة شوية على كل المبتدئين، ففي في ترس للسرعة ممكن تشغليه ويبطئي زي ما أنتِ عايزة، السرعة تبطئيها زي ما أنتِ محتاجاها هتبطأ معاكِ. بعد ما عملت 6 و4 بنعمل 12 وحدة شبكة مربعات، 2 سلسلة عمود. هاختصر عليكم وهاعملها برّه أكمّل ال12 ونيجي تاني مع بعض، تمام. هاكمّل أنا ال12 كده. أنا عملت ال12 وحدة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12، تمام. بعد كده باعمل جنب الوردة على طول بالضبط لآخر وردة دي كده باعملها 4 عمود بلفة، ودي الرسمة السمبوكسة اللي إحنا بنعملها عبارة من الكروشيه في بعد الوردة، تمام. باعمل ال4 وبعدين باعمل 7 وحدات شبكة مربعات تاني. 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 وبعدين باعمل 4 عمود بلفة. بعدين وحدة شبكة مربعات، واحدة تاني، وحدة تالتة،
وبعدين أهي ادي الايه الغرزة بتاعتي، عملت 3 وبعدين باعمل 4 عمود بلفة، دي ورقة شجر بنعملها بداية ورقة شجر يعني، بعد كده باعمل 7 وحدات شبكة مربعات، تمام، باكمّل يعني الوحدات للآخر، أهي 1 2 3 4 5 6 7 باكمّل الآخر وباكمّل الكنار كمان، وبارجع لكم عشان نكمّل السطر بتاعي اللي هو 95 اللي جاي يعني. بُصّوا حبايبي الخطوة بتاعة الغرزة دي موجودة لو أنتِ هتكمّلي وتعملي ورقة شجر زي دي، تمام، لكن عشان إحنا دلوقتي بنخلّص يعني مش هنعمل تاني، فهنضطر نشيلها مش موجودة معانا، هافُك بس اللي أنا عملته معلش أنا كده مش هاكمّل الإيه، مش هاكمّل الغرز، بُصّوا أهي هافُك الجزء ده مش هاكمّل تاني، دي آخر حاجة باعملها اللي هي الجزء دوّة وبنشطّب كده المفرش بتاعنا، فأنا مش هاعمل ورقة الشجر دي مش هاعملها تاني، يعني خلاص كده أنا كده هاشطّب، فالغرزة هنا ال4 دول هيتلغوا، تمام، عشان كده مش هاطلع، إحنا كنت باعملهم في السطور اللي تحت كده زي ما أنتم شايفين أهي. من الناحية دي في هنا 4 وبعد كده في 7 تمام، هي اللي المفروض أنا أعملها 7 عشان أنا مش هاعمل الوردة لإن مرتبطة بالوردة، مش هاعمل وردة تاني، فكده أنا باكمّل وحدة شبكة المربعات للآخر، هنيجي تاني نكمّل مع بعض الغرزة بتاعتنا السطر اللي هي كام 95 تمام، مركّزين معايا؟ أنا كده هامشي شبكة مربعات بس. وهارجع تاني شبكة مربعات لغاية ال4 هنا تمام، يعني هاعمل كمان هنا تاني هامشي تاني وهاعمل شبكة مربعات لغاية لما أوصل لهنا وهاعمل 4 عمود بلفة هنا تمام، كده وصلنا للسطر 95 باعتذر على الغلطة اللي فاتت أنا بس كنت إيه في دماغي إن أنا هابدأ ورقة شجر بتاعة الوردة دي أهي، كنت فاكرة إن إحنا هنبدأ بس بتاع الباترون بيخلص عند الجزء ده، بنعملش ورقة الشجر بداية ورقة الشجر بتاعة الوردة لإن هي مرتبطة بوردة، ورقة الشجر دي مرتبطة بوردة، عشان كده ما بدأناش نعملها هنا عشان دي هتبقى بداية وردة جديدة تمام، فبنعمل الوحدات عبارة عن 12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 أهي. وبعدين باعمل 4 عمود بلفة. بعد كده اتني سلسلة عمود هنعمل 5 وحدات شبكة مربع. خمسة تمام 1 2 3 4 5 باجي هنا حوالين ال4 عمود باعمل 4 عمود في الأول هنا واتني سلسلة وباعمل 4 عمود الناحية التانية، دي برضه الرسمة اللي إيه بنعملها بين الوردة والتانية، دي بدايتها كده أول 4 مواعيد من تحت ودول أهي 2 وحدتين من من العواميد حوالينها بالشكل ده تمام، عملناهم بعد كده عملنا 11 وحدة شبكة مربعات
هعدهم 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. تمام. وبعدين بعمل 4 عمود بلف. بكمل 6 وحدات بالشكل ده، شبكة مربعات. 3 4 5